السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم يا حبايبي في قناة المتواضعة يوميات ست اخوات. وخرجنا من مدينة اسكندرية وجينا في مكان جديد. احنا دلوقتي في محافظة البحيرة. محافظة البحيرة 14 مركز أو 14 مدينة كبيرة. احنا النهاردة في مدينة إتاي البارود التابعة لمحافظة البحيرة. إتاي البارود اللي هو ما يعرفش مكانها فين، هي بعد مدينة دمنهور وقبل التوفيقية وقبل كفر الزيات. لو انت جاي من اسكندرية هتقابلك دمنهور الأول، بعدها على طول إتاي البارود. النهاردة الجمعة، السوق اليوم الأسبوعي، السوق بتاعهم يوم الجمعة. زي ما انتم شايفين كده الشوارع كلها عبارة عن سوق، بس هم طبعا نظموه شوية، خلوه في شمال المدينة بعيد عن الشوارع الرئيسية بتاعتها. الترعة اللي احنا ماشيين عليها ديت اسمها ترعة الخندق، عاملين عليها كورنيش جميل اهوت، والناس بتقعد بالليل بقى في الطراوة كده ويسهروا سهرة جميلة في المكان دوت. الكورنيش بطول الترعة واخد حوالي 2 أو 3 كيلو من الناحية دي ومن الناحية التانية. في طبعا في مدخل للمدينة طريق كوبري، الكوبري دوت عليه صينية، يعني تحتيه صينية كده كان بيلف لما كان في مراكب بتمشي في الترعة دي. كان بيبقى الصبح بيعدوا المراكب بتبقى بايتة في المية، لا بعدين يفتحوا الكوبري ويعدوهم وبعدين يقفلوه تاني. المبنى اللي انتوا شايفينه دوت مبنى التأمين الصحي لإتاي البارود، والكنيسة اللي هي بتاعت إتاي البارود بتاعت المدينة، يعني لسه متجددة جديد، لسه من قريب يعني متجددة. شوارع إتاي البارود منظمة وجميلة ونظيفة، مش مبالغة يعني ولا بنجامل، لكن هي فعلا إتاي البارود بتشتهر بنظافتها وشوارعها المنظمة عن أي مدينة تانية تبع محافظة البحيرة. أي مركز تاني أنا دخلته ما لقيتوش بالجمال ده والنظام ده. الله يبارك لهم، والحق يقال يعني إن رجال النظافة في هذه المدينة ناس عندها ضمير جدا، وما بيبطلوش لا ليل ولا نهار، مش بيلتزموا بأوقات عمل رسمية، لأ، تحس ان هم كده ده مكانهم وده بيتهم، ان هم بينظفوا طول النهار وبالليل حتى تلاقيهم بينظفوا. الله يبارك لهم. على ايدنا اليمين هنا في مسجد ابو العزايم، الطريقة العزايمية، الطريقة الصوفية، وهي مشهورة طبعا في جمهورية مصر العربية. ده الجامع بتاعهم في إتاي البارود. إتاي البارود فيها هي مركز طبعا، فيها حوالي 61 قرية، قرية كبيرة يعني، وفي 281 عزبة. أشهر هذه القرى الإبراهيمية والبهاي والتوفيقية والحرمل والحوتة والخوالد والظهرية وصفت الحرية وصفت خالد وإليشان، كفر عوانة، كفر مساعد، نكلة العنب. طبعا احنا كملنا الصبح وكنا يوم الجمعة. يوم الجمعة بيبقى يوم مختلف عن باقي الأيام. الناس كلها بتتجه للسوق الأسبوعي بتاعهم، بيبقى شمال المدينة. فالشوارع الرئيسية بتاعتها بتبقى فاضية زي ما انتوا شايفين كده، والمحلات قافلة، ما بيفتحوش غير بعد الصلاة على الساعة 2 كده. المحلات ديت كلها محلات ما هياش من اللي بيبيعوا يعني الحاجات اللي هي الرخيصة أو الحاجات اللي هي نقولوا عليها في شعبية، يعني أنا نقصد الشعبية، لكن هي بتبيع البراندات والحاجات اللي هي على مستوى يعني. الكل طبعا بيتجه للسوق. السوق بيخلص على الساعة 11 كده ولا حاجة، بيبقى قبل الصلاة يعني بيكون انتهى تماما. أما السوق اللي هو دائم بقى بيبقى موجود كل يوم في الأماكن بتاعته المعتادة. الشارع ده شارع مجلس المدينة، على آخر الشارع في المجلس المحلي لمدينة إتاي البارود.
الحديقة ديت حديقة الطفل بأحد الحدائق الموجودة، الحدائق العامة. فيها ألعاب للأطفال وكافيتريات وأماكن للكبار وللصغيرين، وللشباب، ومأكولات وكلها ومطاعم وكل حاجة جوه هذه الحديقة. يعني النهاردة الجمعة، لو احنا جينا بالليل بقى يوم الخميس بتبقى المكان دوت ما تقدرش تحط رجليك من كتر الزحام. ان الاسر يعني والشباب وكده كله بيطلع في اليوم دوت يتمشى حوالين الحديقة وجوه الحديقة. واغلبية المحلات اللي هي حوالين الحديقة بيبقى بتاعت مأكولات وهدايا. فالشباب بقى والبنات وكده اللي عايز يشتري حاجة وكده وبيتمشوا ويتقابلوا يعني في الأماكن دي. الصحاب مع بعضهم يعني لما يكونوا أصحاب مدارس في الكلية وكده ولا في المدرسة أو كده بيتقابلوا في المكان دوت. هنا الشارع زي ما انتوا شايفينه شارع هادي جدا دلوقتي، لكن لو احنا جينا بعد الساعة 2 او جينا في اي يوم يعني عادي على الظهرية كده هنلاقيه مليان بالناس اللي هم المرة يعني واللي بيشتروا وكده، بيبقى زحام يعني. لكن دلوقتي الكل متجه للسوق. مدينة إيتال البارود خرجت طبعا ناس كتير مشاهير، أشهرهم توفيق الحكيم الكاتب المعروف الله يرحمه، ويوسف القعيد. توفيق الحكيم كان من صفة الحرية اللي هي كانت صفة الملوك زمان. يوسف القعيد كان من قرية الظهرية، ده من أكبر المساجد اللي هو مسجد المحطة، وتم تجديده من قريب. الشيخ محمد الغزالي من أحد علماء الدين وهو من نكلة العنب. وأحمد جويلي أشهر من مسك وزارة التموين وهو من نكلة العنب برضه. عندنا الشيخ محمود شلتوت شيخ الجامع الأزهر السابق من منية بني منصور. عندنا بقى فرج الله الشاذلي من قرية أرمنية وهو من أشهر قراء القرآن الكريم المميزين. عندنا عبد المنعم الصاوي من كنيسة الظهرية وهو كان وزير سابق للثقافة والإعلام أيام السادات الله يرحمه. عندنا الإمام إبراهيم حمروش وهو من قرية الخوالد، كان أحد علماء الأزهر الشريف. يعني إيتال البارود خرجت ناس كتيرة وعلماء كتير من إيتال البارود. طبعا أشهر الأسامي ديت كان محمود سامي البارودي، لكن هو للأسف هو مش من سكان إيتال البارود، أو يعني ما اتولدش في إيتال البارود ولا نزل إيتال البارود خالص، لكن هم بيقولوا عيلته تنتسب إلى إيتال البارود. إيتال البارود اتسمت بهذا الاسم نسبة إلى مخازن البارود اللي كانت موجودة أيام الحكم العثماني في مصر. كان فيه هنا مخازن بارود فسمت تيه، وبعدين بعد كده اتحرف الاسم لإيتاي وتسمت إيتاي البارود. هنا بنك مصر اهوت، وعندنا كمان بنك الأهلي. هي ما فيهاش إلا بنكين 2 بس، بنك الأهلي وبنك مصر. السوق بدأ يظهر اهو بقى، دي بدأ يعني أطراف السوق، لكن السوق اللي جوه زحمة جدا ما كنتش نقدر نخش نصور لكم فيه من الزحام طبعا في وسط الناس. هنا بتشتهر بقى المدينة بالأسعار اللي هي رخيصة شوية، لأن طبعا هي مدينة أو بلد يعني زراعية، فعشان كده أغلبية الحاجات اللي هي بتيجي من الأراضي بتيجي بأسعار رخيصة شوية، نسبة إن هي ما بتجيش من مكان بعيد، يعني ما بتتكلفش في النقل كتير. محمود سامي البارودي طبعا احنا عارفينه كلنا، كان وزير الحربية وأحد زعماء الثورة العربية، وطبعا كان رئيس للوزراء كمان. هنا الشوارع بقى الرئيسية بتاعتها برضو اللي هي تعتبر في مدخل إيتاي، ده الشارع بتاع الدهب، والمحلات اللي تحت منه دي تحت اللي هي تحت ديت مبنية في
النادي الاجتماعي اللي فوق ده النادي الاجتماعي بتاع إيتاي البارود. الشارع ده بقى شارع هادي شوية، في ان الفلاحين يعني لما يكون عندهم بيض او زبدة او جبنة او كده، لو عايز يشتري زبدة وجبنة واي حاجة يعني خاصة بالحاجات المنتجات يعني الفلاحي، هنا في الشارع ده. يعني اللي معاها مش بياعين محترفين، يعني هما اي فلاحة معاها حاجة بتعرضها هنا، لما يكون معاها شوية حاجات زيادة عنها مش محتاجاهم بتيجي تبيعهم هنا. كل طبعا الحاجة هي صبحة وجميلة، لان طبعا جاية من الأراضي، تلاقيها مجموعة لسه يا الصبح بدري يا بالليل. احنا كده طلعنا على الترعة اهو. هنا بتوع السمك بيستعدوا، كانوا لسه بيفضوا السمك في الطشوط ديت. هنا طلعنا على الترعة اهيت، وده الطريق دوت. بالليل بقى الناس دي البياعين دول كل ده بيتشال، وبيبقى الرصيف ده فاضي خالص. ده الممشى برضو او الكورنيش يعني الجديد اللي هو بيودي على الاتجاه التاني زي ما قلت لكم كده، ده الاتجاه التاني يعني. عندنا بنك برضو هنا، البنك الزراعي. انا قلت لكم ان في بنكين، لا في بنك كمان زراعي هنا، بس من ما بنتعاملوش معاه قوي فتلاقيه الواحد بينساه. الاسعار بتاعتهم بتبقى طبعا في متناول الجميع، ما بتبقاش مغالى فيها خالص. وهنا مخصصين للملابس، وفي هنا الشارع هنا مخصص للملابس. في اماكن تانية بتبقى للخضار، وفي اماكن للطيور. فكل مجموعة كده منظمين نفسهم عشان محدش يلف ويقعد يلف السوق كله لما يكون عايز يشتري حاجة. يعني اللي عايز ملابس بيتجه على المكان اللي هيشتري منه على طول، او خضار يروح على المكان بتاع الخضار على طول. بدأوا ما هم يعرضوا حاجات المدارس. طبعا الناس، في ناس بتحب تشتري حاجة بدري قبل الزحام وقبل ما الحاجة تخلص، يعني لان طبعا في الموسم بتبقى الحاجة بتغلى، وممكن تلاقيها خلصت وما يتفرض عليك يعني الايه الالوان اللي انت مش عايزها او الحاجة اللي انت مش عايزها. فاللي عايز يشتري بدري بيبقى افضل يعني. كل الملابس موجودة، سواء خروج او بيت او اي حاجة. في اماكن تانية بقى مخصصة لبيع الطيور، بتبقى برضو الفلاحين بيبيعوا الطيور بتاعتهم، وفي تجار بيبيعوا، بس اغلبيتها بيبقوا الفلاحين بيقعدوا يبيعوا. كل واحدة بتبيع الطير بتاعها اللي هي مربية في البيت، اللي بتستغنى عنه بتجيبه هنا. وفي اماكن تانية للخضار، واماكن لبيع الحبوب كده، حبوب للطيور وكده يعني، اللي عايز يشتري بالكيلة او كده او غلة او اي حاجة او ذرة. طبعا وسيلة المواصلات اللي هي المتاحة في إيتاي هي التكاتك. وفي أتوبيس بيودي من الغرب للشرق، بس طبعا ما بيمشيش في كل الشوارع، فالناس بتستسهل التوك توك لأنه هو اللي بيوديك من الباب للباب يعني. هنعدوا بقى كده الناحية التانية الكوبري اهوت، اللي عايز يركب بيروح ناحية الغرب على السريع، او لو عايز تركب القطر بيبقى في كوبري تاني بتركب منه، بتنزل على محطة القطر على طول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.